حي على خير، حي على خير محمد. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر كثيرة الإحرام. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، سبحان الله وبحمده، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. سمع الله لمن حمده، الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. الله أكبر، الله أكبر، سبحان الله. سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. الله أكبر، بحمد الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الله ربنا. الله أكبر. صل على محمد وآل محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب القبر وعذاب الحشر وعذاب يوم القيامة واحشرنا مع المتقين والأبرار. اللهم عجل لوليك الفرج وهب لنا رحمته ورحمته ودعاه وخيرا. الله أكبر، سبحان الله. سمع الله لمن حمده، الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. الله أكبر، الله أكبر، سبحان الله. سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. الله أكبر، الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له،
واشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد وتقبل شفاعته وارفع درجته بفضل الله. الله أكبر. سبحان الله وبحمده. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. الله أكبر بحول الله. الله أكبر. سبحان الله العظيم وبحمده. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله سبحان الله يا ولي سبحان العافية. ربي الأعلى وبحمده. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. رب صل على محمد وآل محمد. يا ولي العافية نسألك العافية، عافية الدين والدنيا والآخرة. الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله
الله الرحمن الرحيم الله أكبر سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله سبحان الله لمن حمده الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان الله سبحان الله سبحان الله الله أكبر أستغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر سبحان الله ربي الأعلى وبحمده سبحان الله سبحان الله سبحان الله الله أكبر الحمد لله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الله اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم كن وليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة واليوم حافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا اللهم عجل وليك الفرج وهب لنا رافته ورحمته ودعاه وخيرا الله أكبر الله أكبر سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله سبحان الله سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده رب صل على محمد وآل محمد الله أكبر أستغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر سبحان الله ربي الأعلى وبحمده سبحان الله سبحان الله سبحان الله الله أكبر الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد وتقبل شفاعته وارفع درجته الحمد لله الله أكبر سبحان الله الله العظيم وبحمده سبحان الله سبحان الله سبحان الله سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان الله سبحان الله سبحان الله الله أكبر أستغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر سبحان
الله الله أكبر سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله سبحان الله سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان الله سبحان الله سبحان الله الله أكبر أستغفر الله ربي وأتوب إليه الله الله أكبر يا من سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان الله سبحان الله سبحان الله رب صل على محمد وآل محمد يا خير المسؤولين ويا خير المعطين ارزقني وارزق خياري من فضلك فإنك ذو الفضل العظيم الله أكبر الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا أبا عبد الله الحسين وعلى إخوانك وأخواتك وأولادك وأصحابك الصلاة والسلام عليك يا زين العابدين الصلاة والسلام عليك يا باقر العلوم الصلاة والسلام عليك يا جابر الصادق الصلاة والسلام عليك يا موسى يا فرباب الحوائج الصلاة والسلام عليك يا سلطان يا علي بن موسى بالله الصلاة والسلام عليك أيها التقي الجواد الصلاة والسلام عليك أيها الهادي النقي الصلاة والسلام عليك أيها الزكي العسكري الصلاة والسلام عليك يا بقية الله يا حجة الله عجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك وظهورك وجعلنا من أعوانك وأنصارك والمستحيين بك إليك والصلاة والسلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته ويقبل الله والصلاة